السلام البنات، اليوم جبت لكم واحد الاكلة هايلة بزاف وزوينه روعه. جبت لكم لسان الطير كيف ما كتشوفوا، ها هو. حساب شي انايا، حيت حنا عندنا جوج اشخاص هنايا، درتها حساب شي نص كيلو، وعلى حسب العدد اللي بغيتو نتوما، القياس اللي بغيتو. غنديرو بشوية ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا. بسم الله، ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو الدجاج على بركة الله. عندي واحد زلافه ديال المطيشه اللي كنت سالقاها من قبل وطاحناها. هنا عندي واحد 3 الحبات ديال المطيشه صغار. هنا عندي بصله صغيرة مقطعه. هنا عندي شوية ديال الثومه مقطعه وشوية الربيع، قزبر ومعدنوس، شوية زيت بلديه على حساب نص كاس، العطريه كيف ما كتشوفوا. عندي جوج حوايج هما: سكينجبير، خرقوم العرق، الملحة حيه، شوية القزبر يابس على حساب انا كنبغيه. وعلى بركة الله كيف ما كتشوفوا، حنا جينا لهاد الدجاج هنا غنديروا عليه هاد البصيله، نديروا عليه الربيع والثومه باش نقليوه شوية ويطيب شوية، عاد نحيدوه العطريه كاملة. غنديروا فيه هاد الزويته، واحد شوية الماء حساب ربع كاس حتى لهنا ديال الماء باش نشحروا الزيت ما يتحرقش لينا. غنديروا معاه هاد المطيشه اللي حكيت، وهاد المطيشه حتى الاخر تنحيد الدجاج ونديرها هي، حيت هي طيبة، ونرمي معاها لسان الطير كيف ما كتشوف. على بركة الله حنا غادي نشحروا الدجاج. انا خوتي دابا شعلت عليه كيف ما كتشوفوا، ها هو كيتشحر ان شاء الله يتشحر. وغادي ندير الماء ونخليه الدجاج يطيب شوية، ومن بعد ملي يطيب الدجاج غادي نحيدو وغادي ندير لسان الطير يطيب. ملي نحس بلسان الطير طاب نعاود نرمي داك الدجاج يكمل طيابو. ها هو لسان الطير وجد تبارك الله ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا نقرب لكم الكاميرا، ها انتم اخوتي راه طيب مزيان الدجاج، تا هو راه طيب معلك كيف ما كتشوفوا. واللي عجبو المحتوى ما يبخلش عليا ب like partage عافاكم، وشكرا لكم بزاف اعزائي المتابعين.